السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا في العنوان بغيت نتقاسم معكم المشتريات ديالي اللي خديت من لا مارك بريمارك. غادي نبدا معكم الفيديو كامل غادي يكونوا فيه دي زارتيكل ديال الدراري الصغار بنيتات سورتو، دي زارتيكل ديال لي فام، دي زارتيكل ديال الرجال ودي زارتيكل ديال الدار. غادي نحاول نبدا معكم بلي زارتيكل ديال البنيتات الصغار وغادي نقول لكم لي بري ديال كل حاجه خديتها باش تاخذوا فكره. غادي نبدا بهاد لي زيسبادغي هادو، خديتهم لبنتي ديال الجين وفيهم هنايا شويه ديال الغوز، خديتهم ليها ب10 اورو. كاين هاد السروال ديال الجين خديتو ليها 5 اورو. هاد الكاسكيت هادي ديال اونيكورن، راكم عارفين البنيتات هاد الايامات هادي هي طوندونس ديالهم، خديتو ليها ب5 اورو. كاين هاد التريكو هذا بالكري وفيه هاد الموزون هذا اللي كيتقلب هكذا. هذا كان الثمن ديالو 9 اورو، انا خديتو ليها ب5 اورو، كانوا دايرين ليه تخفيض. كاينه هاد البيجامه هادي فيها سروال وتريكو، خديتها ب5 اورو ونص. هاد الكولون هذا زوين، الثوب ديالو مقيطن وزوين، يعني تلبس في الصيف وتلبس في الشتاء، وفيه هاد الزويويقات هادو في الجناب زوينين. خديته حتى هو ب4 اورو. صراحه انا مشيت في هاد الوقيته ما كانوش تخفيضات بزاف، ولكن لي بري ديالهم كيبقاو رخاص بالمقارنه مع الماركات الاخرين. خديت ليها هذه ديال الصابون اورو ونص. خديت هاد الكسيوه هذه 3 اورو ونص. خديت ليها هاد الفوطه هذه راها كبيره، كاينه هذه كبيره، كاينه هذه صغيره، وكاين هاد الخرقه هذه ديال الحمام. انا نقول لكم لي ديمونسيون ديالهم. الكبيره فيها 127 سنتيمتر على 70 سنتيمتر، الصغيره فيها 50 سنتيمتر على 90 سنتيمتر، وهاد الخرقه هذه ديال الحمام فيها 13 سنتيمتر على 19 سنتيمتر. هذه خديتها ب 14 اورو. خديت ليها ثاني هذه البيتها كدير الضويوات، خدامه غير بالحجره، كدير الضو كما كنتو شفتوا في الفيديو ديال البيت ديالها. كنت درت ليها نجيمات في هذوك الملصقات، وحتى في البيت ديالها عندها نجيمات، اختاريت لها هذا فيه نجيمات. شريت ليها هاد الكسيوه هذه اولا هاد الصالوبيت هذا، حتى هو خديته ب10 اورو. هاد الكسيوات هادو كيجيو زوينين ومبردين في الصيف. خديت ليها هاد الشورط، هو بجين غوز وفيه هاد لي ستراس هادو، خديتو ليها ب10 اورو. خديت ليها هاد ديباردور بيض، فيه هنايا الشبيكه في الظهر وفيه هنايا لتحت. هذا خديته غير ب4 اورو. خديت ليها حتى هاد لي زيسبادغي هادو بويض. خديت ليها حتى هاد لي زيسبادغي هادو بويض، فيهم هنايا نقيطات بالارجونتي ولا بالكري، خديتهم ب6 اورو. خديت ليها هاد البيجامه، فين هي ها الشويريط ديالها، ها الفوقي ديالها 2 اورو ونص لا بياس، يعني هذه كلها ب5 اورو. خديت ليها التيشيرتات هادو، خديت ليها واحد صفر ب2 اورو، وخديت ليها حتى هذا ارجونتي ب2 اورو حتى هو.
خديت ليها هاد الصالوبيط هذا ديال الجين، فيه هاد اللعيبات هادو هنايا. هذا خديته بشحال؟ فين هي الورقه ديالو؟ ها هي، خديته ب 14 اورو. وخديت ليها هاد التيشيرت هذا حتى هو ب2 اورو. كيكونوا هادو هما الحويجات كاملين ديال بنتي الصغيره. دابا غادي ندوزو للحوايج ديال العيالات ولا البنات. دابا غادي ندوزو للحوايج ديال البنات والعيالات. خديت هاد التقاشر هادو فيها 7 ديال لي بير ديال التقاشر، خديتهم ب3 اورو. تقاشر بيضين فيهم اللوان، كاين البيضين كاين الكحلين كاينين اللي طوال شويه كاين اللي غير نص، عرفتوا هادوك اللي كيتلبسوا مع لي بالغين، كلهم كانوا دايرين 3 اورو 7 ديال لي بير. خديت انا سروال كحل سليم عادي، هذا كنت خديته ب6 اورو. خديت هاد لا فيست هادي، ما عرفتش واش غتكون باينه في الكاميرا لا كولور ديالها، اليديدات ديالها بحال هكا، وفيها واحد الحزام الا بغيت تحزمها. هذه كنت خديتها ب 23 اورو. خديت حتى هاد لا فيست هادي تقريبا بحالها، غير ستيل مختلف شويه. هذه خديتها ب 29.99 اورو. راه خصني نصلحها، هذه تكمشات ليا في لافاليز. هذه 29، الاخرى 23. خديت هاد الكسيوه هذه وطار، هذه خديتها ب 9 اورو 90، 9 اورو 90. خديت هاد البيجامه هذه ديال الدار ديال الصيف، خديتها ب 6 اورو. خديت هاد لي بروس هادو ديال الغسيل ديال الوجه، كاينين هنايا 2 ديال لي بروس ب2 اورو. ما بغاتش تجبد ليا. راكم عارفين هاد لي بروس ديال السيليكون كيكونوا زوينين. خديت 2 ب2 اورو، يعني تقريبا اورو الوحده. خديت هاد البيجامه هادي، السروال ديالها كيجي واسع مبرد، ومعها هاد التيشيرت هادي. هادو كنت لقيتهم كل واحد بوحدو، غير انا ماريتهم بيناتهم، زعما بان لي هاد اللون هذا غادي يجي مع هذا. هادي خديتها ب 3 اورو ونص. هاد التيشيرت هادي 3 اورو ونص. والسروال خديته ب 6 اورو. السروال ب 6 اورو. خديت حتى هاد البيجامه هادي كما كتشوفوا بالصفر، والسروال ديالها فيه الكري والصفر. هادي خديتها ب 7 اورو. هي التيشيرت ديالها كتجي سامبل جدا، لون واحد. ها هي التيشيرت ديالها، لون واحد في الصفر. والسروال غير بصح السروال صراحه الثوب ديالو زوين بزاف. شوف فيه الكري وفيه شويه ديال داك الصفر اللي كاين في التيشيرت. خديت حتى هاد السويك هذا صغيور،
فيه جويب من هنايا، فيه هاد الجيب هذا اللي كاين هنايا كبير، وفيه واحد الجويب اخر صغير من اللور، والجلد ديالو زوين، باينه لا كاليتي ديالو زعما زوينه. خديت هاد الكولون هذا ديال الدار، كولون عادي، خديته في لا كولور الكري. هذا خديته غير ب3 اورو، 3 اورو. خديت هاد لا شوميز بيضاء، هادشي راه تكمش ليا شويه، خصني ضروري نصلحو. شوميز بيضاء عاديه، هذه خديتها ب 13 اورو. مي لا كاليتي ديال الثوب ديالها زوينه، واخا كتبان لكم في الصوره عاديه، لا كاليتي ديال الثوب ديالها زوينه. 13 اورو. خديت هاد لي بالغين هادو نوار، خديتهم هادو خديتهم غير ب5 اورو. خديت هاد الندادرات هادو مدورين، كيجيو فيهم اللوان ديال الصيف، هادو خديتهم ب3 اورو. خديت هاد السروال هذا، خديتو في هاد اللون الزيتي، 7 اورو. خديت هاد جوج ديال لي بارفان هادو، صراحه الريحه ديالهم كتحمق، خديتهم ب4 اورو ونص، وهذه ب4 اورو ونص حتى هي. اخر حاجه هو هاد الصباط هذا، هاد لا كولور هادي ديال الجين، بالغين عاديه سامبل، خديتو ب4 اورو. صافي هادشي اللي خديت انا. دابا غادي نحاول ندوز معكم لي زارتيكل ديال الدار. بالنسبه لي زارتيكل ديال الدار اللي خديت، فخديت هادي البيت ديال بنتي، انا غنوري نحلها لكم تشوفوا فاش غتبدا تحط الحوايج ديالها المسخين. كتجي بحال هكا، فيها جوج ديال اليديدات في الابيض، وهي بالكري، فيها شويه ديال الغوص. هذه خديتها ب 8 اورو. خديت هذه حتى هي ديال الدار، نفس لو برينسيپ ديال الاخرى، حتى هي ديال الحوايج المسخين. هذه خديتها لينا حنايا، انا نحاول نحلها لكم. ها هي، هذه خديتها ب5 اورو. خديت هذا الكادر هذا ديال التصاور، نحاول نحلو حتى هو. ها هو الكادر دابا بعد ما حليته كيجي بحال هكا كما كتشوفوا، فيه هادو كيدوروا، يعني تقدري ديريه جوج ديال الجهات، يعني هو كيهز 6 ديال التصاور. المهم كيجي الشكل ديالو زوين صراحه، انا اول مره كنحلو دابا معكم. خديت لبنتي هذه ديال التلوين، فيها بزاف ديال لي باج ديال التلوين هنايا، وعطينا مع هذيك خيه. خديتها باورو ونص، اورو ونص. خديت هذا الموك هذا اللي فريمون طلع زوين، صدق ليا زوين بزاف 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 بزاف، كيشد الحراره مده طويله. كانوا دايرين لو 14 وانا خديته غير باورو واحد.
مي فريمون زوين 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 بزاف. خدمت به نيت فاش كنا مسافرين، وخديت هاد لو دغا هذا ديال لو لي ديال 2 بلايص، فيه 2 متر و30 على 2 متر و20 يعني كبير، وفيه 2 غشايات ديال الخديات. هذا ب20 اورو. صافي هادشي اللي خديت للدار. دابا غادي نحاول ندوز معكم الحوايج ديال الرجال. بالنسبه للرجال خديت هاد لي زيسبادري هادو بهاد اللون، هادو ب 16 اورو. هاد لي تيشيرت هادو ديال التحت بيضين، خديت منهم 2 دايرين 2 اورو الوحده. هادي عاوتاني حتى هي، لا هادي ديال كتلبس الفوق ماشي ديال التحت، هادي 2 اورو ونص حتى هي رخيصه. لي بارفان ديال الرجال 4 اورو ونص. هادو بجوج صراحه الريحه ديالهم فنه، هما تيشيرت حتى هو هذا 2 اورو ونص، لا 2 اورو ونص فوالا. كاين حتى هاد التيشيرت هذا 2 اورو ونص. صراحه هاد التيشيرتات ديالهم كنا ديجا خديناهم العام اللي فات، كيتصبنوا واخا كتبنيهم كيبقاو جدادين بحال يلاه شارياهم. يعني لا كاليتي ديالهم زوينه، واخا كتشوفوا واخا زعما كتشوفوا الثمن ديالهم كيكون ناقص، لا كاليتي ديالهم كتكون زوينه. كاينه هاد الجاكيطه هادي ديال الجين 9 اورو. خدينا حتى هاد البيجامه هادي، هي غير الفوق دومي مونش والسروال 13 اورو. هاد لا شوميز هادي بيضاء، ما غاديش نقول الثمن ديالها حيت كادو. وخديت هاد التيشيرت حتى هي 2 اورو ونص. وغرافاتات هنايا 2 ديال الغرافاتات ب6 اورو، يعني 3 اورو الغرافطه. صافي كيكون هذا هو كلشي. هادشي اللي تقديت. مازال ان شاء الله غادي يكون الفيديو الثاني اللي مور هذا، المهم يقدر يكون هو اللي موراه ولا المهم مازال غادي نعاود نتقاسم معكم الحوايج اللي شريت للدار من هذا السفر ديالي الاخير. خديت دي زارتيكل للدار، دي اكسسوار، شي حوايج ديال الديكور، دي سوفونير من لي فيل اللي مشيت ليهم. غادي نحاول نعاود نتقاسمهم معكم في الفيديو الماجي، ولكن اكونديسيون ان هذا الفيديو هذا يوصل عدد كبير من اللايكات، وتشجعوني وتكتبوا لي في لي كومونتير انكم بغيتوا تشوفوا الفيديو الثاني ديال المشتريات ديالي، يعني لا بارتي الثانيه. نتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون نال اعجابكم، وتكونوا استفدتوا وخديتوا فكره على لي بري ديال بريمارك، على لي زارتيكل اللي كيبيعوا داكشي. نتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. الى اللقاء وبسلامه، وعواشركم مبروكه.